الطلبة، نتمنى كلشي يكون مزيان ان شاء الله. المهم في هذا الفيديو غادي نكملو غير على الشابيتر الخامس ديال الامبريولوجي اللي هو لا فيكونداسيون. واستسمح حيت راه ما قديتش نكملها في غير فيديو واحد، داكشي علاش خليت هاد لابارتي التاليه. المهم عندنا لي رياكسيون كورتيكال او ليشيك دو لا بوليسبيرمي، يعني انه فشل البوليسبيرمي او لا حدوث واحد الرياكسيون كورتيكال اللي هي كنسميوها بالعربيه رد الفعل القشري، دي رياكسيون قشري. في هاد ليطا هادي كنلقاو ان ليليفاسيون du CA2+ provoque la réaction corticale et la fusion des granules corticaux avec le membrane cytoplasmique de l'ovocyte. Ça veut dire يعني ان l'élévation ديال CA2+ عندك الارتفاع ديالها nous va donner un réaction corticale، هو يعني ردة الفعل القشري او لا هو ناتج، يعني هو ناتج على الارتفاع ديال CA2+. Et on peut dire que les réactions corticales sont parmi les conséquences de l'élévation de CA2+. والانصهار كيكون عندنا هو عبارة عن واحد الانصهار ديال حبيبات قشرية مع الغشاء السيتوبلازمي، يعني الغشاء السيتوبلازمي ديال البويضات كينصهر مع بعض واحد النوع من الحبيبات اللي هما كنسميهم بالحبيبات القشرية. Ces granules sont de petites vésicules situées en face interne de la membrane plasmique de l'ovocyte qui libéreront leurs enzymes, des mucopolysaccharides et des glycoprotéines par exocytose dans l'espace périvitellin et fusion avec le membrane plasmique de l'ovocyte. يعني ان سي غرانول هاد لي غرانول كورتيكو او الحبيبات القشريه هادو هما عندهم ان بيتي تاي، عندهم واحد القد اللي هو صغير. on le trouvait à la face interne de la membrane plasmique، يعني كيكونوا في الوجه الداخلي ديال الغشاء البلازمي. الغشاء البلازمي كيكون عندنا واحد البلازما كيكون عندها غشاء داخلي وغشاء خارجي. هاد الحبيبات القشريه هادو اللي كندويو عليهم كنلقاوهم في داك الغشاء الداخلي، كيكونوا في البويضات بطبيعه الحال. وهاد الحبيبات هادو كيديروا لا ليبراسيون دي زونزيم، كيحرروا لينا دي زونزيم في ليسباس بيريفيتيلان. هاد ليسباس بيريفيتيلان هادي كتحتوي لينا على لي غلوبول بولار وكنلقاوها ما بين لي زونا بروتيين ولا ممبران بلازميك. يعني ان هاد ليسباس بيريفيتيلان هي واحد المنطقه ما بين الممبران بلازميك ديال لوفوسيت ديال البويضه ولا زونا بروتيين، وكتكون غنيه بلي غلوبول بولار. فاش يحرروا لينا هاد الحبيبات القشريه الانزيمات ديالهم داخل هاد المنطقه هادي في هاد الاسباس هادي كيوقع عندنا الاندماج مع الممبران بلازميك ديال لوفوسيت. يعني اون فوا ديك الحبيبات القشريه هادي كتحرر اولا كدير لا ليبراسيون ديال لي زونزيم ديالها مباشرة كتندمج لينا مع الممبران plasmique. Cette libération enzymatique provient une large décollante de la zone pellucide qui modifie sa structure et prend le nom de la membrane de fécondation. عفوا انا هنايا كتبغي زد بي يسحب ليا لا زون بروتين، مي هي راها لا زون بوليسيد. لاسباس بيريفيتيلان هي واحد المنطقه، واحد لابارتي ما بين لا زون بوليسيد والممبران بلازميك، ماشي لي زون بروتين. المهم انا رجع هاد التحرير هذا اللي كيوقع لنا الانزيمات، هاد التحرر الانزيمي هذا اللي كينتج لنا اولا كيصدر لنا على الحبيبات القشريه كيؤدي اولا كينتج لنا عليه واحد الاقلاع كبير في المنطقه الشفافه في لا زون بوليسيد. كيوقع فيها واحد الاقلاع باش الاقلاع كينتج عليه تغير في الشكل والهيكل. هاد لا زون بوليسيد
كيتغير ليها الهيكل ديالها، الهيكل الخارجي ديالها كيتشونجا، وكيولي عندها الاسم ديال غشاء الاخصاب. ما كيبقاش زون بولوسيد ولكن كتولي غشاء الاخصاب. ندوزو l'état ديال la fin de la méiose 2. La deuxième méiose ovocytaire est la formation de zygote. عندنا un première méiose et un deuxième méiose. يعني الانقسام الاختزالي البويضي، يعني الانتهاء ديالو وبداية تكون البيضة الملقحة أو الزيغوت. فهاد l'état هادي le reprise de la méiose 2 de l'ovocyte qui va bloquer à la métaphase zouj de la méiose avant de la fécondation. Le reprise de la méiose 2 de l'ovocyte provoque par l'élévation de CA2+ intravocytaire qui est déjà responsable de la réaction corticale. يعني أنه الانقسام الاختزالي الثاني كنعرفوا أنه قبل من الإخصاب كيكون تبلوكا لينا في الميتافاز الثانية، في الميتافاز زوج كيكون تبلوكا، ولكن من بعد الإخصاب كيتم الاستئناف ديالو، كيتم عاود يعني التتمة ديالو، كيتم يعني المهم كيكملوا عليه. وهاد الاستئناف ديال هاد الانقسام الاختزالي اللي كان ديجا بلوكي كيكون ناتج عن ارتفاع CA2+ اللي هو مسؤول عن التفاعل القشري. هنا غادي نحبسو. عندنا في الاول ان CA2+ لا ليبراسيون بون CA2+ هنايا قلنا انه كينتج ليه الرياكسيون كورتيكال، وهنايا كنعرفوا انه هو المسؤول المباشر على التفاعل القشري، كما انه مسؤول عن استئناف الانقسام الاختزالي provoque la méiose 2. Après que la membrane nucléaire de spermatozoïde se détruit et que la chromatine se descendre et subit une réorganisation, les chromosomes mâles que femelles sont entourés d'une nouvelle membrane nucléaire pour former les pronucléaires femelles et mâles. يعني أنه من بعد ما الغشاء النووي ديال الحيوانات المنوية الحيوانات المنوية كيكون عندهم واحد الغشاء نووي. من بعد ما هاد الغشاء النووي كيتدمر وكيتلاشى لينا، الكروماتينات كيتفككوا وكيديروا إعادة التنظيم، يعني كيتفككوا وكيرجعوا يترابطوا لينا. الكروموزومات الأنثوية والذكرية كيديروا الإحاطة لراسهم، كيصبحوا محاطين بواحد الغشاء نووي جديد، يعني كينتج في المحيط ديالهم غشاء نووي جديد باش يعطيونا النواة الذكرية والأنثوية. Le dédoublement de l'ADN a lieu dans ces pronucléeuses durant une phase de synthèse. يعني أنه انقسام الحمض النووي كيوقع في ديك النواة خلال مرحلة التوليف، يعني هاد الفاز دو سانتيز يعني من الاستئناس أو التوليف بحال هكا تما كيوقع انقسام الحمض النووي داخل النواة. ندوزو لا فورماسيون دو زيغوت. لا فورماسيون دو زيغوت أولا تكوين البيضة الملقحة. فهاد ليطا هادي il n'y a pas de fusion des deux pronucléaires، يعني ما كيكونش عندنا اندماج ديال النواة اولا ديال النواتين، مثلا جوج ديال الانويه نواة مع نواة انهم يندمجوا مع بعضياتهم، لا ما كتكونش عندنا هاد ليطا، ما كيكونش عندنا شي حاجه سميتها لا فيزيون دي pronucléeuses. On a une mésentenue des chromosomes des deux pronucléeuses à l'intérieur d'une seule membrane nucléaire n'est pas lieu. يعني أن الكروموزومات النواتين الكروموزوم ديالهم ما كيتجمعوش في الغشاء النووي الجديد أو الواحد،
وهذا الشيء حيتاش كنا ديجا قلنا انه ما عندناش اندماج بين النواه، ما كاينش لا فيزيون دي برونيكليوز. بطبيعي ما غاديش يكون عندنا تجمع ديال الكروموزومات في غشاء نووي واحد. مادام النواة ما كيندمجوش، الانويه ما كيندمجوش او النواه ما كيندمجوش، ما غاديش يكون عندنا تجمع ديال الكروموزومات ببساطه. يعني اصلا لي كروموزوم كيكونوا داخل لي نوايو. Et contrairement, on trouve que les membranes des deux pronéclius se lisant et les chromosomes des deux pronéclius s'arrangeant sur le plan équatorial que l'appareil microtubulaire. يعني انهم العكس من داكشي اللي قلت قبل، انه ما كيكونش عندنا ان فيزيون دو برونيكليور وما كيكونش ان انسومبلمون دي كروموزوم. الغشاء كنلقاو أغشية نووية جديدة يتم العثور على أغشية النواة الاثنين. يعني كيكون ديك لي دو نوايو، مثلا لي سبرم ديال النوايو ديال السبرماتوزويد اولا ديال الاوفي كيكون عندهم واحد الغشاء النووي وكنلقاوه، ومن خلال هاد الغشاء الأغشية النواة كيتم ترتيب الكروموزوم على المستوى الاستوائي داخل الأنبوب الدقيق. يعني انطلاقا من الغشاء النووي يقدر يكون بوسيبل انه يتم ترتيب لي كروموزوم. وعلاش قلنا كونتريرمون؟ حيتاش هنا قلنا انه لا يحدث تجمع النواه، ما كيكونش ان انسومبلمون ديال لي كروموزوم، حيتاش ما كاينش لا فيزيون دي برونيكليوز. ولكن لقينا انه sauf que à partir de la membrane nucléaire on peut faire l'ensemblement des chromosomes. يعني نقدروا نجمعوا لي كروموزوم بطبيعة الحال في l'appareil microtubulaire ou exactement sur le plan équatorial. يعني أنه في المستوى الاستوائي ديال الأنبوب الدقيق، جهاز الأنبوب الدقيق، تما كيتم تجميع الكروموزوم عن طريق الأغشية النووية. Ce arrangement des chromosomes parental et maternel ensemble dans un appareil microtubulaire commun marque le début de zygote, la première cellule du nouvel organisme qui possède un génome individuel. يعني أن هذا الترتيب اللي كيحضر لي كروموزوم، يعني فاش كنقبضوا لي كروموزوم وكنديروا لهم الترتيب ديالهم والتنظيم ديالهم عن وفقا للشروط. يعني بطبيعة الحال كيكون عندنا كروموزومات ابويه وكروموزومات انثويه، ما يمكنش انه انديفيديو واحد غادي يتكون لينا من كروموزومات ابويه فقط او من كروموزومات انثويه فقط. لا، بطبيعه الحال فاش كيتم ترتيب ديال لي كروموزوم الابويه والانثويه والامويه معا في يعني في جهاز الانبوب الدقيق والميكروتوبولير كتكون علامه مشتركه، يعني انها تما كتبدا تكون البيضة الملقحة لو ديبي دو زيغوت. والخلية الأولى اللي كتكون الأصل ديال الكائن الجديد كتحتوي لنا على الجينوم. يعني كنعرفوا أنه البويضات الملقحة هما اللي كينقلوا هما كيكونوا الأصل ديال انديفيدو ديال واحد الجنين، واحد ديال لومبريون. ابري لا نيسونس كيكون عندنا نعم، يعني كيكون كائن حي جديد. بطبيعة الحال الجينوم ديالو غادي يكون منقول عبر الADN، والADN كيكون في النواة، يعني عن طريق غادي ينتقل عن طريق البيضة الملقحة. C'est la métaphase de la première division de segmentation du zygote et commence. يعني أنه هذه المرحلة الأولى من التقسيم الأولي للبويضة الملقحة. عندنا دي كونسيكونس ديال الفيكونداسيون بطبيعة الحال، عندها دي كونسيكونس. on a le retour au nombre diploïde des chromosomes. يعني انه فاش كيكونوا لي كروموزومات الابويه ولي كروموزوم الامويه استسمح، يعني كيكونوا لي كروموزومات الابويه والامويه بوحديتهم متفرقين، وهم كيكونوا ابلويد يعني ان، وهذه هي الصيغه الصبغيه. ولكن فاش كيوقع بيناتهم لا فيزيون، كيندمجوا بيناتهم وكتوقع بيناتهم فيكونداسيون، كيرجعوا لينا ديبلويد، حيتاش
ابلويد افيك ابلويد كتعطي ديبلويد. كتكون عندنا لا ديتيرميناسيون دو سيكس جينيتال دو نوفيل انديفيدو، يعني كيتم التحديد، كنقدروا نديتيرمينيو الجنس ديال الجنين ديال الكائن اللي غادي يرجع عندنا، واش مال اولا فيميل. و كنرمزو الكروموزوم، يعني داكشي كيكون عن طريق الكروموزومات. وفاش كيكون عندنا ان اكس كتكون فيميل، فاش كيكون عندنا يعني الخريطة الصبغية كيكون فيها 46، يعني 46 صبغي و 23 زوج صبغي. كيكون عندنا واحد الصبغي رقم 23 فيه اكس و ايغريك بالنسبة للذكر، و اكس اكس بالنسبة للأنثى. هادي راه ديجا شفناها في البكالوريا و اي واحد غادي يكون فاهمها. On a l'aspect génétique, mécanisme assurant la transmission du programme héréditaire et le brassage des informations individuelles de l'espèce. يعني أنه بالنسبة من واحد جينيتيكمون، يعني في الجانب الجيني في الجينات، في ليطا ديال الجينات فاش ندورو إلى بغينا نهضرو عليها، كتكون لا فيكونداسيون من ضمن الآليات اللي كتنقل لينا الرمز الوراثي اولا البرنامج الوراثي، يعني الخبر الوراثي. حنا كما كنعرفوه كنقولوا له الخبر الوراثي. يعني لا فيكونداسيون هي وسيله من الوسائل اللي كيديروا النقل ديال الخبر الوراثي وكيؤديو لتخليط المعلومات الفرديه بين الانواع. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا، يعني انا عارفه راسي ما كنلخصش داكشي بزاف، ما كنحاول ما نحيدش بليزيور ديتاي، ولكن نتمنى ان الشرح يكون هو هذاك، و يعني الفكرة توصل ان شاء الله، وبتوفيق الجميع يا ربي.